اسم اخوتك ال ابو خليفة يسمع عليك. نعم. اسم اخوتك الحمران، اسم اخوتك ال غزي، اسم كل الحاضرين بالمضيف. شرف فيهم كلهم جميعا، اخوتي واهلي. وانت ورفعت راسي. شفنا لك مقطع تدعي للحكمة وتدعي للراضع وتقول اذا بكت وحده ما اريد ابكي 20. فعلا صحيح. هذا كله صار حديث العراق. الله يسلمك. الله يحفظك. وما جامل بحكي، ما جامل بحكي، واضح بمعناي. ما جامل بحكي، واضح بمعناي. وادري البخت دومه للبخت شراي. ما جامل بحكي، واضح بمعناي. وادري البخت دومه للبخت شراي. يا حاتم دوت ويصير بيها عياي، ذب خاكيتك على النار ذبت ماي. وعرفك مثل ابوك على العشيرة فياي، وصف لها الدوا وخليه فوق الداي. اي اعرفك مثل ابوك على العمام فياي، وصف لها الدوا وخليه فوق الداي. عالجها الطلابة ولا تخلي ابليس يوسوس للشباب ويعزف لها بناي. ان شاء الله، ان شاء الله ابليس ماكو. حيل الله. حيل الله. عالجها الطلابة ولا تخلي ابليس يعزف للشباب، يوسوس للشباب ويعزف لها بناي. والمعروف ملبوسك تكشخ بيه، ورث هذا الهلك ما بدلوه براي. نعم كلش ثجيلة وكنا ما راضين، بس بخت المضيف عليها راه هواي. الحكمة الطونة منكم يا بخت عتاب، باسمكم والعلي السستاني رايد هاي. الراضة المهلة، الحكمة الطونة منكم يا بخت عتاب، باسمكم والعلي السستاني رايد هاي. الطيح الطيح دم بنادم، الطيح دم بنادم، خاسر دنيا ودين. طيح دم بنادم، خاسر دنيا ودين، طيح دم بنادم، خاسر دنيا ودين. قيمة. اي شيخ عشيرة حظ وبخت وعنوان واصيل، اني الخطوة هاي يخطيها. الله يحفظك. وانا ادعو من هذا منبرك ومن هذا كلامك ومن هاي جميع شيخ اصيل وحظ وبخت وجميع شيوخنا، خاصة الناصرية اللي هي اكثر شيوخ العراق واعلام العراقية بمحافظة ذي قار. نعم. أن دائما تصرف الحكمة والصبر والعقل في اي قضية، حتى نحقن الدماء وحتى عشائرنا نتنسيج مجتمع. احنا واحد ابن اخت واحد، واحد خال واحد، واحد ابن عم واحد، فهذا المطلوب. وجزاكم الله خير. الله يحفظكم. الله يسلمك.